جنة، بس وين رايح؟ استحقت الكاديلاك وراح اخذ اثنين عدنان، واحدة لي وواحدة للحمايه. تعال، السيارة بش قد؟ هاي السيارة حاليا صاعدة ب 54 ورقة بس. هاي من أرخص سيارات المزاد. 40 GT، أعلى مواصفات، 2024. بش قد؟ بش قد؟ 54 ورقة بس. واصل. هاي صاعدة مزاد. بعدين تصعد. احنا اللي قاصيهن بهاي الأسعار وأقل من هاي الأسعار بعد. هاي صورها، حادث فقط خلفي. يعني عندكم سيارة ب 30 ورقه، ب 40 ورقه، ب 50 موجود. ورقه؟ موجود، واصل كامل 80 ورقة، واصل كامل شدة 70 ورقة، كل شيء اكو. بعد ايش عندكم؟ وين موجود. عنوانكم؟ بغداد، حي القاهرة الثانية، مجاور ماركت القاهرة. شو اسم الشركة؟ غناة دجلة، شركة غناة دجلة. بعد ايش عندكم سيارات؟ موجود كل انواع السيارات، الامريكي، الوارد امريكي، ضربات خفيفه، الالوان، المواصفات كلها موجودة ان شاء الله. يعني ب 30 ورقة عندكم؟ موجود. ب 40 ورقة عندكم؟ موجود. سيارة ب 40 ورقة؟ موجود. جديدة؟ جديده، ضربات خفيفه. اسم المكان؟ شركة غناة دجله. وين العنوان؟ بغداد، حي القاهرة الثانيه. مزاد مال السيارات. مزاد سيارات. امريكي وكندي. امريكي وكندي. انت شو اسمك؟ مينا. حيو مينا. الله يخليك. اهلا وسهلا. اريد لي سيارة كاديلاك. اي، تأمر. واثنين اريد، بس توجبوني بالسعر. تأمر امر. ايش عندكم؟ عندنا كل السيارات كاديلاك، تأمر. شنو وارده؟ وارد كله امريكي. امريكي. اي، امريكي. اني اريد امريكي. تأمر. وين عنوانكم؟ احنا بغداد، حي القاهرة. شو اسم الشركة؟ شركة غناة دجلة. شو اسمها؟ غناة دجلة. غناة دجله؟ اي، هاي ال 25. ايه، هاي لوز. هاي zero. ايه، هاي شنو؟ هاي zero؟ هاي كاديلاك 25 zero، ماشية 11,000. طبعا الفئة مالتها اعلى فئة. شنو اللي هي بيها ضرب؟ ال Escalade Sport، ضربتها بس طخه بالباب، خفيفة كلش. عافية، بش قد هاي؟ هاي راح نزايد عليها هسه. صاعده ب 34,000. انت السعر اللي يعجبك وين توصلها نزايدك عليها. حلو. وانا اجي اقعد يمكم هنا من الزايدون؟ تريد تقعد يمنا، تريد انت بالبيت ما ونفتح أنا لك خاف كاميرا. لا تقرفصون أهم شيء علي. انت مرتاح. يلا. عندنا ضمانات بالشركة ووصولات قبل شراء السيارة وبعد شراء السياره. ركز علي، هسه هاي اذا ردتها ايش قد تصلني للبيت؟ الوقت 3 اشهر. وانتم مو بس عندكم كاديلاك؟ كل السيارات متوفره، جميع السيارات. انتم شو اسم الشركة؟ شركة غناة دجله. شركة غناة دجله تستورد لكم سيارات من امريكا وكندا، وين من تكون بكل العراق من زي خلفها، وتقدر تتواصل معاهم على الواتساب يزايدوا لك على السياره، وشركه مضمونه ورصينه، واحنا بخدمتك، والضرر اللي تريده نجيب لك هو، والسيارة اللي تريدها نجيب لك اياها، وانت مرتاح، ونوصل لك السيارة الى باب البيت. بعد ايش تريد اخويا وتاج واي واحد من طرف ابو جنة له خصم على مبلغ النقل ومبلغ الفاتورة مال السياره. هم على ما اعتقد انتم تاخذون بس اجور النقل. بس اجور النقل. الشركة يشتروا لك السيارة على السعر اللي انت تقتنع به واللي انت تريده، هم الجماعة ما ياخذون بس اجور النقل. والله يابا انت مرتاح وباشا.